كاشيتو الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم دايرين مع الصحة وليداتكم؟ كي راهم مواليكم؟ كي راهم دايرين وليداتكم؟ يدرا اختبارات صحاب ال BEM، صحاب ال sixième، ال cinquième، صحاب الباك. نقول لكم ربي ان شاء الله ينجحكم وربي يوفقكم ان شاء الله، وربي ان شاء الله تشوفوا وليداتكم في اعلى المراتب يا ربي. كما راكم تشوفوا فيا خواتاتي، اليوم جيت معكم بواحد الوصفة تشهيتها، وسمحوا لي طولت عليكم شوية parce que راني نبنتر. تشوفوا واحد الحالة راني فيها، راكم عارفين مع الدراري والتربيه، والله ما سهلة خواتاتي. قلت والله العظيم بغيت شوية سفنج، وتاني راه في 3 ايام والله العظيم سمير قال لي تشهيتو بالزبيب، قلت له والله الا درتو لك، صبر عليا اليوم. اليوم l'occasion، راكم عارفين الحد حنا عندنا ال week-end كيما الجمعة في الجزائر. قلت والله لا نط ودرته. اصلا السفنج ما فيش خدمة بزاف، غير في القليان قلت فيه غردي ان شاء الله ونقليه ونشربوا به قهيوه ان شاء الله. شيرات، قبل ما نبداو الفيديو كما العادة والعوايد نصلوا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خواتاتي، كما راكم تشوفوا غادي ندير لكم طريقه سهلة اليوم، كما كتشوفوا حاجة سهلة. الحاجة الاولى نبداو بها وهي نجيبوا كاس تاع فرينه. شوفوا خواتاتي، كاس تاع فرينه، بسم الله، نديرو معاه كاس تاع ماء، الماء يكون شوية دافي، فايت الدافي parce que راه شوية البرد عندنا quand même. شوفوا، بسم الله، voilà، نجيبو مغرف، نديرو مغرف وشوية تاع خميره. قلت لكم الحال عندنا دافي، كلشي عاود رجع بالمقلوب. مغرف وشوية تاع خميره، voilà خواتاتي. هذه المرحلة نديرو السكر تاني، bien sûr نديرو مغرف تاع السكر. نعرفوا الخميره تتفاعل بزاف مع السكر. دوكا اش ندير هذه المرحله؟ نخلط مليح هذه الفرينه، نجيب fouet ونجي السفنج يجي بنين بزاف، انا من عشاق السفنج. نخلط بال fouet ولا خلطوا بال mixeur كيما تبغوا نتوما. هاد المرحلة غير تاع التخمير شيرات، على داك راني نخلط غير بال fouet، ماهيش حاجة. voilà، هذا مكان باش ندخل الخميره مع السكر وهذيك الفرينة. دوكا اش ندير؟ هذا ال mélange تاعنا غادي نخليه 10 دقائق يخمر ونعاود نرجع معكم خواتاتي. شيرات، راني درت الخميره تاعنا تتخمر. هنايا غادي ندير الزبيب، قال لك ديريه لي بالزبيب، جبت هنا شوية زبيب كان باقي لي، ندير غير حبات. انا نبغيه بلا زبيب، هو يبغيه بالزبيب، وندير له عليه هو. هنايا نجيب تاني هذاك الماء، قلت لكم شوية فايت شوية دافي، نديره ونخليه يترقد شوية باش من نديروه ما يجيناش يابس. راكم تشوفوا الشيرات خواتاتي، الزبيب يجي شوية يابس. voilà، بغيت ننفخه غير شوية تاع الماء ونخليه le temps تتخمر لنا ونولي معاكم. voilà الشيرات خواتاتي، راني خليتها قلت لكم 10 دقائق قبل تفاعلت لي هذيك الخميره كما راكم تشوفوا، جا نشعل الضوء. voilà الشيرات، شوفوا الخميره كي تفاعلت لنا، شوفوا قلت لكم غير الخميره تتفاعل ماشي التخمير ولا. دوكا هنايا نعاودو نولو، بسم الله، نعاودو نديرو كاس تاع الماء، تما الماء زوج كيسان en tout. voilà، بسم الله، نزيدو كاس ماء ونبداو نديرو في الفرينة. الفرينة غادي تجينا 3 كيسان ونص، 4، كل واحد وعلى حسب الفرينة تاعو. نعمر الكيسان. voilà، ها ولا الكاس الاول، عفوا الكاس الاول درناه، هذا الكاس الزوج، الكاس الثالث، voilà شيرات الكاس الرابع غادي نخليه حدايا. بسم الله، دركا ندير الملح، ما تنساوش الملح، الملح ديروا فيه المرحلة الشيرات، ما ديروش قبل، voilà باش ما يجيناش صامت السفنج تاعنا، ما يجيناش صامت. بسم الله، قلت لكم تدينا 3 ونص حتى 4 تاع فرينه. voilà غادي نزيد الكاس الرابع، 4 كيسان فرينه، زوج كيسان تاع ماء، مغرف ونص تاع خميره parce que قلت لكم راه شوية البرد عندنا، مغرف تاع سكر، مغرف صغيرة تاع ملح، وكما راكم تشوفوا نخلطوا. شيرات، نعطيكم juste معلومة هنايا، اللي تشوف باللي العجينة راهي بزاف liquide، تزيد تقد مغرف ولا زوج تاع فرينه، تما على حسب النوع تاع الفرينه، كاين الفرينة اللي تشرب، كاين الفرينة اللي ما تشربش. دوك اش غادي ندير؟ كيما هكا، راكم عارفين السفنج يبغي كيما حنا نقولوا الخبيط، voilà، كي شغل العجين. دوك هذه المرحلة نقعد بها كيما هكا واحد 5 دقائق ولا ونولي معكم. voilà الشيرات، راني دربتو قريب 5 دقائق كما راكم تشوفوا خواتاتي. القوام تاعه يجي كيما هكا. هنايا جبت شوية زيت باش نوري لكم القوام باش ما يلصقليش. شوف ها القوام تاعه كيجي، شوف راكم تشوفوا يجي إلاستيك، راكم تشوفوا خواتاتي، ها يجي كيما هكا السفنج، ما يجيش جاري بزاف وما يجيش تاني يابس يابس، ما يجيش الشباب، يجي هكا. ها شوف راكم تشوفوا، ها دربتو غاية الغايه. شوفوا الضيق اللي في الفقاعات هنايا ما شاء الله، parce que دربتو غاية الغايه. pourtant دراعي راه دارني mais خدمتو parce que بغيتو اصلا quantité ماهيش كبيرة درتها. عطيتكم العبر اللي ما تعرفش دير، عطيتكم عبر شباب، ديروا قلت لكم غير بالكاس. خواتاتي ها ها شوفوا كي جا ما شاء الله. شوف العجينة راهي vraiment lisse، راكم تشوفوا فيها. دوكا اش ندير؟ غادي نبلع عليك ونخليه يخمر 30 دقيقه، نولوا نخدموه ensemble. voilà الشيرات خواتاتي، من بعد اللي خمر لنا السفنج تاعنا، شوفوا ما شاء الله كي خمر، شوفوا كي جا داير ما شاء الله تبارك الرحمن. دوك ندبزوه نديروه في السني، bien sûr نديرو له شوية تاع زيت. بسم الله، حنا نديرو شوية زيت في يدينا. تعرفوا شحال جاي طري، جا ما شاء الله جا طري بزاف. نديرو شوية زيت، نستعملو الزيت باش نردوه. كما راكم تشوفوا خواتاتي، ندير الزيت ونبدا نديرو في السفنج تاعنا. شوفوا كاين اللي يديرها صغير، كاين اللي يديرها كبير، كل واحد وكيفاش. انا بنديرها شوية صغير غير هكا نرفدو هكا. هذا الاول نديرها هكا، والزوج ندير له شوية تاع زبيب. زبيب صاي راني نفختو كما تشوفوا خواتاتي، جا ما شاء الله وراه طري بزاف في يديا. انا السفنج تاع الدار نموت عليه، تجيني فيه بنه شابه. هكا نديرو، نحاولوا نديرو مدور parce que طري بزاف، وهذه هي القوام تاعو باش يجينا شباب طري. هكا نحاولوا نديروه مدور خواتاتي. راه خامر، راه يدير في دوك les bulles ولا الفقاعات. voilà هنايا هذا le reste ندير له الزبيب، نروح نجيب الزبيب ونجي. voilà الشيرات قلت لكم درت له الزبيب وراني ندير فيه. هنا نحاولوا قلت لكم نديروه مدور بيدينا ونستعملوا الزيت bien sûr. ها كيما هكا انا درت غير شوية قد اللي نشربوا به القهوة. دوكا اش ندير؟ نروح نوجد زوج مقالي تاع الزيت ونولو 10 دقائق ونبداو نطيبوا فيه. شيرات بسم الله، راني بديت نقلي فيه. قلت لكم كاينه زوج مقالي، المقله الاولى ديروا فيها شوية تاع زيت، خلوها كيما هكا حتى يبدا يتنفخ. والمقله الزوجة انا هنايا راني دايرة طاجين، انا دايرة فيه الزيت بزاف، راكم تشوفوا الزيت غيكون شوية غازر. دوك من نشوفوها انتفخت نقيسوها في هذا الزيت ونبداو نقيسوا عليها في الماء. voilà كيما راكم تشوفوا خواتاتي جا ما شاء الله، راكم تشوفوا بعينيكم راه يطلع. par contre من ديروها في المقله ما توشوش حتى تشوفوه انتفخ. voilà الشيرات كيما راكم تشوفوا خواتاتي، ها راني نطيب فيه. شوفوا كي راه يجي شبيه ما شاء الله. دوك نقسم لكم حبيبه. وهنايا bien sûr من نقولوا الاسفنج نقولوا لاتاي بالنعناع. voilà شوفوا كي راه يجي ما شاء الله. بقات لي زوج حبيبات نكملهم ونتلاقى نوريه لكم ان شاء الله واجد. شيرات خواتاتي راني كملت السفنج تاعنا. شوفوا كي جا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا راكم عارفين السفنج تاع الدار يجي بنين. لا بغات ما يجيش خامر، لا بغات يجي معجن ويجي شباب ويجي بنين. شوفوا كي جا داير ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا شوفوا شوفوا، سمعوا، شوف شوفوا كي جا داير شيرات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا نشوفوا جا ما شاء الله. شهيتكم ان شاء الله في الجنه. حاجة واحده، انا ما نبغيش حمر محروق، نبغي هاد ال couleur doré. شوفوا كي جا داير خواتاتي، شوفوا جا ما شاء الله، راه حامي راكم تشوفوا. شوفوا جا ما شاء الله، شوفوا كي جا داير. شوف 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. راكم شفتوا مقادير سهله، شاركت مع خواتاتي الوصفة تاع الاسفنج، مقادير سهلة غير بالكاس خواتاتي. 4 كيسان كاس تاع فرينه و2 كيسان تاع ماء، وحنا درنا قهوة تاع العشيه. راكم عارفين دروك الصيف وكاع الحمان هذا ما يبغي غير الصوالح تاع الدار، كيما السفنج، كيما المسيبعات القاضي هادو، كيما الكيكه، المسكوت، هاد الصوالح زعما تاع دروك، هادو تاع دروك تاع هاد الصيف مع لاتاي. اني درت لاتاي، حاجة واحدة برك، النعناع ما عنديش خواتاتي. دوك طيبتو جا ما شاء الله. تاني لاتاي ولا راه يفور، درت له النعناع يابس، وهادو كانوا عندي ورقات غير في الثقه، درتهم هنايا هكا باش ما يطيرليش عليه الزيت خواتاتي. وكان هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم شيرات، شاركت معكم السفنج كما شفتوا خواتاتي، نشربوا به قهيوه، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله مع وصفه جديدة ومع فيديو جديد. وقبل ما نختم الفيديو نقول كاع لوليداتي وبنياتي كاع في الجزائر وكاع في العالم العربي، ان شاء الله ربي ينجحكم ان شاء الله يا ربي، صحاب ال sixième، صحاب الباك، صحاب ال BEM، صحاب ال cinq، كاع ربي ان شاء الله ينجحكم ان شاء الله، واللي متمني حاجة في قلبه ربي يكملها له. نتلاقاو غدوه ان شاء الله خواتاتي، سلام.